السلام عليكم طلاب الصف الخامس الابتدائي، معاكم مستر أحمد كامل. إن شاء الله هنشرح مع بعض الدرس الرابع، مصر في عصري البطالمة والرومان. وقفنا في الدرس اللي فات في إن الدولة الحديثة، ودي من دول الحضارة المصرية القديمة، انتهت بالضعف وبالانهيار، وده أدى إلى حكم مصر أو وقوع حكم مصر تحت سيطرة الفرس. الفرس هنا بقى لما سيطروا على مصر وبدأوا يحكموا مصر، بدأوا إن هم يعاملوا المصريين معاملة سيئة. إزاي؟ بدأوا هنا يسيئوا معاملتهم للمصريين، بدأوا يفرضوا عليهم الضرائب، زي ما بنقول النهارده عافية بدون وجه حق. فبالتالي لما يجي حد يعمل معايا حاجة زي كده أنا هكرهه. فلما اجي اقول لك هنا بما تفسر كراهية المصريين لحكم الفرس، هو ليه المصريين كانوا بيكرهوا الفرس؟ اقول له بسبب سوء معاملة الفرس وفرض الضرائب. السؤال بشكل تاني، اجي اقول لك بما تفسر عانى المصريون تحت حكم الفرس. المصريين لما كان الفرس بيحكموهم كانوا بيعانوا من حكم الفرس، اقول له برضه بنفس الاجابه بسبب سوء معامله الفرس وفرض الضرائب. طيب، لغايه ما جه واحد اسمه الاسكندر الاكبر، وده راجل اتولد في اقليم اسمه مقدونيا، خلاص، وتوفى في مدينة اسمها بابل. يبقى هاجي اقول لك هنا اكمل العبارات التالية: ولد الاسكندر الاكبر في اقليم نقط، تقول لي مقدونيا. طيب، توفى الاسكندر الاكبر في اقليم نقط في اقليم بابل. طيب، الراجل ده وهو صغير كان بيتعلم على ايد فيلسوف من اعظم الفلاسفة اللي بتدرس نظرياته الى الان، وهو ارسطو. خلاص كده، يبقى هاجي اقول لك اكمل العبارات التاليه: تتلمذ الاسكندر الاكبر على يد الفيلسوف نقط ارسطو. طيب، مين بقى الاسكندر الاكبر ده يا مستر؟ الاسكندر الاكبر ده كان هو من اعظم القاده العسكريين في العالم. الراجل ده كان بيمتلك جيش قوي وضخم. فبالتالي انا لما امتلك جيش كبير جدا ضخم جدا وقوي، فانا بالتالي انا لازم امن الجيش ده، لازم اوفر للجيش ده الغذاء بتاعه. يا اما الناس لو ما لقيتش، او الجنود اللي معايا لو ما لقيتش الامان، لو ما لقيتش الغذاء، هيسيبوني ويمشوا. الحاجه التانيه، الاسكندر الاكبر ده كان بيفكر ان هو يعمل امبراطوريه ضخمه. يعني ايه امبراطوريه؟ لو انا بحكم مصر يبقى انا بتحكم في الشعب المصري فقط. طب لو انا بحكم مصر والسودان وليبيا والعراق وبلاد الشام، بلاد فينيقيا، انا بحكم هنا اكتر من دولة، يبقى هنا انا بحكم اكتر من شعب، وهي دي الامبراطورية. طالما حكمت اكتر من شعب يبقى انت هنا بدأت انك تحقق في انك تحكم امبراطورية. طب يعني ايه امبراطورية، او ما المقصود بالامبراطورية؟ او له دولة واسعة الاطراف، دولة كبيرة جدا، ده بتضم كمان عدد من الدول. دولة واسعة الأطراف تضم عدة أقاليم وشعوب تحت حكم واحد. يعني كل الشعوب اللي أنا عديتها من شوية دي، مصر والسودان وليبيا وتونس ومثلا العراق وفينيقيا والشام، كل دول اللي بيحكمهم شخص واحد بس. وده اللي الإسكندر الأكبر قدر إن هو يحققه. خلاص، ده تعريف الإمبراطورية. طيب، إيه قصة الراجل ده؟ انا قلت لك من شويه ان الراجل ده كان بيمتلك جيش قوي وضخم، فبالتالي عايز يامن له الغذاء بتاعه. خلاص، والحاجه التانيه عايز يستكمل الامبراطوريه بتاعته. هو ما اكتفاش بس بعدد الشعوب اللي بيحكمهم، لا، انا عايز تاني كل شويه يحكم شعب جديد، يضم شعب جديد ودوله جديده واقليم جديد للامبراطوريه بتاعته. طيب، انا كل ما هضم مكان هينضم ليا جيش منه، او هينضم ليا ناس منه في الجيش، فانا عايز امنهم، اوفر لهم غذاء. يبقى انا كده لازم اروح على مكان، المكان ده اقدر من خلاله اوفر الغذاء للجيش بتاعي. يبقى المكان ده لازم يتميز بتربة خصبة عشان اقدر ازرع، عشان اقدر اوفر الغذاء لجيشي. والكلام ده موجود عندنا فين؟ في مصر. وفي نفس الوقت شعب زي ما بنقول طيب، بيحكموا ناس ضعيفة اللي هم كانوا الفرس. خلاص، وغير ان المصريين كانوا كارهين الفرس زي ما احنا قلنا. خلاص. طيب، فهنا حب الاسكندر الاكبر ان هو يسيطر على مصر، قلنا لسببين: لتامين الغذاء لجيشه وبناء امبراطوريته. فالسؤال لما يجي لي يقول لي بما تفسر سعى الاسكندر الاكبر للسيطره على مصر، هو ليه الاسكندر الاكبر كان بيسعى ان هو يسيطر على مصر؟ اقول له تامين الغذاء لجيشه وبناء امبراطوريته. طيب، الراجل ده لما جه عندنا في مصر هنا، اولا المصريين بداوا ان هم يرحبوا بيه. بيقول لك رحب المصريين بالاسكندر الاكبر. ازاي يا مستر؟ ده محتل،
طب افتكر كده من شويه كنا بنقول ايه اللي حصل؟ ان الفرس كانوا بيضطهدوا المصريين، الفرس كانوا بيعاملوا المصريين معامله سيئه، فكان المصريين كارهين الفرس ومستنين اي حد ينجدهم من الفرس. فلما ظهر الاسكندر الاكبر ده، خلاص، بدأ هنا ان هم يرحبوا بيه عشان يخلصوا من حكم الفرس. غير ان هم كان عندهم فكره قبل كده، هي مش موجوده عندك في الكتاب بس اعرفها. كان شعب مقدونيا اللي هو الاقليم اللي اتولد فيه الاسكندر الاكبر كانوا بيشتغلوا في مصر قبل كده في فتره من الفترات، والناس ديت اظهرت ان هم احترامهم للغير، اظهروا ان هم ناس مثلا بتحب الشغل، ناس ان هم ما بيحبوش الظلم، بيحبوا العدل، فهم اصلا عندهم فكره كويسه عن اهل مقدونيا وشعب مقدونيا. فلما عرفوا ان الاسكندر الاكبر اصلا مقدوني فرحبوا بيه، لان هم عارفين الناس ديت قد ايه ان هم اصيله وبتحب العدل وبتكره الظلم. خلاص، فهنا رحب المصريين بالاسكندر الاكبر. طب ليه؟ بما تفسر رحب المصريين بالاسكندر الاكبر؟ اقول له تخلصهم من حكم الفرس، عشان يخلصوا من حكم الفرس بقى واضطهادهم ليهم. طيب، الاسكندر الاكبر هنا برضه مش ناسي ان هو راجل محتل. يعني انا في الاول وفي الاخر انت واخد عني فكره كويسه ان انا بكره الظلم وان انا راجل عادل الكلام، برضه انا في الاول وفي الاخر راجل محتل. انا جاي بضم دوله جديده الامبراطوريه بتاعتي، جاي احتل بلدك عشان اضمها ليا، فانا لازم اضحك عليك بمعنى اصح. خلاص، اعمل هنا او بيسموها فنون التفاوض، ان انا هنا اضحك عليك بكلمتين. طب هنا الاسكندر الاكبر ضحك عليهم بكلمتين ايه؟ الشعب المصري بطبيعته بيمتلك العاطفه الجياشه، يعني شعوره زياده يعني زي ما بنقول. فهنا بدأ الاسكندر الاكبر يهتم بالديانه المصريه، او اظهر احترامه للديانه المصريه. طب عمل ايه؟ راح واخد بعضه وطالع على معبد لإله من ضمن الآلهة المصرية القديمة، واسمه معبد الإله آمون، وده كان في واحد سيوة. فلما اجي اقول لك دل على صحه العباره اظهر الاسكندر الاكبر احتراما كبيرا للديانه المصريه، ايه الدليل اللي يثبت عندي ان او ان الاسكندر الاكبر اظهر احترامه للديانه؟ اقول له حيث زار معبد الاله امون في واحد سيوه. طب لو جيت اقول لك سؤال تاني، اكمل العبارات التاليه: يوجد معبد الاله امون في واحد نقط، تقول لي واحد سيوه. طيب الراجل ده بقى اول ما خلاص كسب عطف وحب الشعب المصري، بدأ بقى ان هو يبني الامبراطوريه بتاعته ويأسس، فعايز يعمل عاصمه ليه في مصر، فبدأ ان هو يبني هنا مدينه الاسكندريه. اللي بنى مدينه الاسكندريه هو الاسكندر الاكبر. لو تلاحظ الكلمتين شبه بعض، سماها على اسمه بمعنى اصح. طب ليه بنى مدينه الاسكندريه؟ لتكون عاصمه له، عشان تكون عاصمه. خلاص كده. طيب لكن للاسف توفى الاسكندر الاكبر. طيب المشكله بقى في ان الاسكندر الاكبر لما توفى، الاسكندر الاكبر ما كانش ليه ولاد، ما كانش مخلف بمعنى صح، ما كانش ليه حد يورث الحكم من بعده. فبالتالي الامبراطوريه بتاعته اتقسمت ما بين قواده، اللي هو القاده اللي كانوا ماسكين الجيش، وكان على راسهم واحد كان اسمه بطلميوس الاول. طيب خلينا نرجع تاني كده. لما اجي اقول لك ما النتائج المترتبه على وفاه الاسكندر الاكبر، تقول لي ادى ذلك الى تقسيم امبراطوريته بين قادته. خلاص كده، لما توفى الاسكندر الاكبر اتقسمت الامبراطوريه بين القاده. طيب لما اجي اقول لك بقى السؤال تاني، الاجابه اللي انا لسه قايلها دلوقتي هعملها سؤال: ما النتائج المترتبه على تقسيم امبراطوريه الاسكندر الاكبر بعد وفاته؟ اقول له تم تاسيس دوله البطالمه في مصر، واستمرت 3 قرون. دولة اسمها البطالمة قعدت في مصر 3 قرون، القرن 100 سنة، يبقى التلاتة 300 سنة، يبقى دولة البطالمة قعدت عندنا في مصر 300 سنة. طيب دولة البطالمة هنا احنا سميناها البطالمة عشان كان اللي بيحكمها او اللي يأسسها ملك كان اسمه بطلميوس الأول، وده كان من أشهر الناس اللي حكمت دولة البطالمة. ده أول ملوك دولة البطالمة في مصر، ده اللي أسس دولة البطالمة. كنت من شوية بقولك إن الإسكندر الأكبر كان بيبني مدينة الإسكندرية، لكن للأسف توفى. طب مين اللي كمل بناء مدينة الإسكندرية؟ برضه بطلميوس الأول. يبقى السؤال إيه هنا؟ هاجي أقول لك أكمل أو اذكر أهم أعمال بطلميوس الأول. ايه هي اهم اعمال بطليموس الاول؟ تقول لي اول ملوك دوله البطالمه، قام بتاسيس دوله البطالمه، استكمل بناء مدينه الاسكندريه. طيب هاجي اقول لك اكتب ما تشير اليه العباره: هو احدى ملوك دوله البطالمه الذي قام ببناء مدينه الاسكندريه. مين هو؟ تقول لي بطليموس الاول.
خلاص كده. الملكة التانية وهي أشهر ملوك دولة البطالمة برضه هي الملكة كليوباترا السبعة. خلاص، دي آخر ملوك دولة البطالمة واللي انتهت عندها دولة البطالمة. يبقى بطليموس الأول ده أول ملوك دولة البطالمة واللي ابتدت عنده دولة البطالمة، وكليوباترا السبعة دي آخر ملوك دولة البطالمة واللي انتهت عندها دولة البطالمة. طيب تعال نشوف بقى ايه ملامح حكم دولة البطالمة في مصر. عملوا ايه؟ هل اهتموا بالمصريين وبالاقتصاد المصري ولا عملوا زيهم زي الفرس؟ تعال نشوف. طيب هنا هنتكلم عن اول حاجه عن الحياه الاقتصاديه، وطالما هتكلم عن حياه اقتصاديه يبقى انا هتكلم عن زراعه وصناعه وتجاره خلاص كده. طيب الزراعه هل اهتموا بيها؟ اه طبعا اهتموا بيها. طب عملوا ايه يثبت ان هم اهتموا بالزراعه؟ تقول لي هنا ادخلوا السواقي، عارف الساقيه اللي هي بتسقي الارض الزراعيه. حاجه تانية اهتموا بحفر الترع، ما عشان اقدر اسقي الارض لازم احفر ترع في كل الاماكن عشان اقدر اوصل المياه العذبه للاراضي الزراعيه. فده الدليل اللي يثبت ان البطالمه اهتموا بالزراعه. فلما اجي اقول لك هنا دلل على صحه العباره ازدهرت الزراعه تحت حكم البطالمه، ايه الدليل اللي يثبت ان الزراعه ازدهرت تحت حكم البطالمه؟ اقول له حيث ادخل البطالمه السواقي واهتموا بحفر الترع. او السؤال بشكل تاني هاجي اقول لك دلل على صحه العباره اهتم البطالمه بالزراعه، ايه الدليل ان هم اهتموا بالزراعه؟ تقول لي برضو نفس الاجابه. خلاص. طيب الحاجه التانيه الصناعه، هل ازدهرت الصناعه في عصر البطالمة؟ تعال نشوف. الصناعة هنا برضو ازدهرت في عصر البطالمة لأن هم كانوا بيهتموا بصناعات كتير، وكان على رأسهم صناعة الزيوت والمنسوجات والزجاج. خلاص كده. يبقى لما اجي اقول لك اهتم البطالمه بالصناعه فقاموا بصناعه نقط، صناعه الزيوت، صناعه المنسوجات، صناعه الزجاج. السؤال بشكل تاني دلل على صحه العباره ازدهرت الصناعه في عصر البطالمه، الدليل اللي يثبت ان الصناعه في عصر البطالمه كانت مزدهره. تقول لي اهتموا بصناعه الزيوت والمنسوجات والزجاج. طيب التجاره بقى، هنا برضو التجارة ازدهرت. وبص كده، خدها عندك قاعدة، طالما الزراعة مزدهرة والصناعة مزدهرة يبقى التجارة هتزدهر. خلاص، لأن أنا بتاجر في إيه؟ في المحاصيل الزراعية، وبتاجر في إيه؟ في المنتجات الصناعية. فده لو دي مزدهرة ودي مزدهرة يبقى التجارة عندهم هنا التجارة بتكون تابع ليهم، دول مزدهرين يبقى هي مزدهرة زيهم. فهنا ازدهرت التجارة، طبعا هي بسبب ازدهار الزراعة والصناعة، لكن كان في عندي أسباب رئيسية هنا وهي إنشاء منارة الإسكندرية. المنارة دي كانوا بيبنوها أو كانوا بانيينها في مدينة الإسكندرية عشان يرشدوا بيها السفن. خلاص، فالإسكندرية هنا كانت من أهم المراكز التجارية في البحر المتوسط كله. خلاص، فهنا ازدهرت التجارة بما تفسر لازدهرت التجارة في عصر البطالمة. تقول لي بسبب إنشاء منارة الإسكندرية. طب منارة الإسكندرية كانوا بيستخدموها في إيه؟ تقول لي لإرشاد السفن ليلا. تاني بما تفسر إنشاء منارة الإسكندرية تقول لي لإرشاد السفن ليلا. طيب نيجي بعد كده بقى للحياة الثقافية. الحياة الثقافية ان انا هتكلم عن علم. طب اهتموا بالعلم، اهتموا بالثقافة، عملوا ايه؟ انشأوا مكتبة الاسكندرية، انشأوا جامعة الاسكندرية. مكتبة الاسكندرية هي من اقدم واشهر المكاتب في العالم في التوقيت ده. الحاجة التانية ان هم زودوها بالعديد ده بالملايين من الكتب في مجالات العلوم المختلفة. خلاص، فلما اجي اقول لك هنا ما النتائج المترتبة على اهتمام البطالمة بالثقافة، تقول لي هنا حيث أنشأوا مكتبة الإسكندرية وجامعة الإسكندرية، وأنشأوا جامعة الإسكندرية وجامعة مكتبة الإسكندرية وجامعة الإسكندرية. ده نتيجة اهتمامهم بالثقافة. طيب لما أجي أقول لك بما تفسر أهمية مكتبة الإسكندرية، تقول لي حيث تعد أو لأنها من أقدم وأشهر المكتبات في العالم والتي تم تزويدها بالعديد من الكتب في العلوم المختلفة. طيب جامعة الإسكندرية بقى، جامعة الإسكندرية هنا ضمت علماء وطلاب علم من جميع أنحاء العالم. ويذكر كمان إن كان من ضمن تلاميذ الجامعة هو إقليدس، كان في الهندسة على ما أعتقد، ومانيتون ده كان في التاريخ. ده كان من أشهر تلامذة جامعة الإسكندرية. هما مش عليك يعني بس ممكن تعرفهم. خلاص، فمن هنا هاجي أقول لك بما تفسر أهمية جامعة الإسكندرية. هي جامعة الإسكندرية مهمة في إيه؟ تقول لي حيث ضمت العلماء وطلاب العلم من جميع أنحاء العالم. طيب أنا عندي هنا بيقول لي إن في عندي منظمة اسمها منظمة اليونسكو، أنا واخدها من السنة اللي فاتت.
منظمة اليونسكو دي اهتمت بالتراث المصري. طب اهتمت بالتراث المصري هنا عملت ايه؟ كان في عندنا معبد اسمه ابو سمبل وايزيس، تقريبا اخدناهم السنة اللي فاتت. معبد ابو سمبل وايزيس ده يعني انقذته منظمة اليونسكو من الغرق لما حصل فيضان لنهر النيل. خلاص. طيب او لما بنوا السد العالي، لما اتبنى السد العالي، ما كانش فيضان، اسف، لما بنوا السد العالي هنا وبدأت تظهر بحيرة ناصر، فكان هو من ضمن الحاجات اللي كانت هتغرق، فبالتالي قامت منظمة اليونسكو بإنقاذه من الغرق. برضو من الحاجات اللي أنقذتها منظمة اليونسكو كانت مكتبة الأسكندرية. خلاص، احيتها مره تانية، رممتها مره تانية، ترميم وصيانه الاماكن الاثريه. طيب لما اقول لك هنا دلل على صحه العباره، اهتمت منظمه اليونسكو بالتراث المصري. ايه الدليل اللي يثبت ان منظمه اليونسكو اهتمت بالتراث المصري؟ اقول له حيث انقذت معبد ابو سمبل من الغرق واحياء مكتبه الاسكندريه، احيت مكتبه الاسكندريه. طيب في مجال تاني بقى عندنا وهو مجال العمارة، اللي هو مجال البناء بمعنى أصح. طب بنوا إيه؟ عمروا، عملوا إيه؟ هنا بنوا معبد عندنا اسمه معبد إدفو، معبد إدفو. المعبد التاني اسمه معبد فيلة في أسوان. المعبد التالت كان اسمه معبد دندرة. خلاص، يبقى عندنا 3 معابد اهتموا فيهم بالعمارة: معبد إدفو وفيلة ومعبد دندرة. طيب هنا هحط لك السؤال، أقول لك دلل على صحة العبارة اهتم البطالمة بالعمارة في مصر. أقول له حيث أنشأوا معبد إدفو ومعبد فيلة ومعبد دندرة. سؤال تاني أكمل، هاجي أقول لك يوجد معبد فيلة بنقط، تقول لي في أسوان. خلاص. طيب آخر حاجة عندنا وهي الحياة الدينية. هل البطالمة اهتموا بالديانة المصرية زي ما الإسكندر الأكبر اهتم بالديانة المصرية؟ طب عملوا إيه؟ الإسكندر الأكبر زار معبد الإله آمون في سيوة. طب هم عملوا إيه؟ لا، ده هم عملوا الأكتر منه بقى. هم اعترفوا بالديانة المصرية هو الدين الرسمي للبلاد. الحاجة التانية إن هم بدأوا إن هم يقدموا القرابين للمعبودات المصرية. خلاص. طيب فلما اقول لك هنا دلل على صحة العبارة، أظهر البطالمة احترامهم للديانة المصرية. إيه الدليل اللي يثبت إن البطالمة أظهروا احترامهم للديانة المصرية؟ تقولي حيث اعترفوا بالديانة المصرية دينا رسميا للبلاد وقدموا القرابين للمعبودات المصرية. طيب نيجي لآخر حاجة عندنا في دولة البطالمة. بص، أي دولة أيا كانت بتيجي في الآخر وبتسقط، بتضعف وبتنهار. من ضمن أهم الأسباب هو ضعف الحكام. طالما الحاكم ضعيف يبقى الدولة هتبدأ تنهار. الحاجة التانية هو فرض الضرائب، وخاصة لما تكون بزيادة وعلى أي حاجة. فبالتالي لما الحاكم يبقى ضعيف والضرائب تزيد، هيحصل هنا في ضغط على الناس. تبدأ الناس تعمل عندي إيه؟ ثورات، يعملوا ثورة. كل دول في الآخر يعملوا على إسقاط الدولة. خلاص كده. يبقى لما أجي أقول لك هنا بما تفسر ضعف وسقوط دولة البطالمة، ليه ضعفت دولة البطالمة؟ تقول لي بسبب زيادة الضرائب وضعف الحكام وثورات المصريين. في عندي حاجة بقى في الآخر هي اللي أنهت على دولة البطالمة تماما. امال اللي قلته من شوية ده كان إيه يا مستر؟ لا، ده كان اللي أضعفها، خلى الدولة ضعيفة. لكن اللي أنا هقوله دلوقتي ده اللي بقى قضى عليها خالص، ما عادش فيه بطالمة. آخر ملوك دولة البطالمة كنا بنقولها في أول الدرس، وهي الملكة كليوباترا السبعة. ودي دخلت في معركة كانت اسمها معركة أكتيوم البحرية. خلاص. كان معاها أنطونيوس، كان واحد اسمه أنطونيوس في المعركة دي ضد حاجة أو قائد تاني كان اسمه أكتافيوس. وما مش عندك، بس طالما ذكرنا الموضوع نحكي بقى. كانت كليوباترا وكان معاها حليفها أنطونيوس ضد اكتافيوس. لكن هنا قدر ان اكتافيوس ده ان هو ينتصر على كليوباترا السبعة وعلى انطونيوس في معركة اكتيوم البحرية. ومن هنا سقطت دولة البطالمة وتحولت مصر من ولاية بطلمية الى ولاية رومانية. يبقى لما اجي اقول لك ما النتائج المترتبة على هزيمة كليوباترا السبعة في معركة او موقعة اكتيوم البحرية، تقولي ادى ذلك الى تحويل مصر الى ولاية رومانية. ناخد فاصل ونرجع تاني نكمل مصر تحت حكم الرومان.
بنكمل الدرس بتاعنا، وهنا هنتكلم عن مصر خلاص بقت ولاية رومانية، يبقى نتكلم عن نظام الحكم، بقى نظام حكم روماني. برضو تعالى نعرف الرومان عملوا ايه في مصر. هل اهتموا بالاقتصاد في مصر زي ما البطالمة عملوا؟ هل عاملوا المصريين معاملة كويسة ولا معاملة سيئة؟ كل ده تعالى نعرف. طيب، الرومان هنا استغلوا الثروات اللي موجودة في مصر، وكل ده عشان يخدموا بيه على الإمبراطورية الرومانية، خلاص، اللي هي في أوروبا. ياخدوا الخير اللي في مصر، اللي هي المحاصيل الزراعية بقى، لو هنتكلم بطريقة بسيطة، ياخدوا كل المحاصيل اللي موجودة في مصر ويبعتوها على فين؟ على بلادهم في الإمبراطورية الرومانية. ياخدوا كل المنتجات اللي عندنا والصناعات اللي عندنا في مصر ويبعتوها على بلادهم في الإمبراطورية الرومانية. عشان كده بنقول إن الرومان هنا استغلوا موارد مصر الاقتصادية. خلاص كده؟ طيب، فمصر بالنسبة لهم كانت مصدر للغذاء والثروة. طيب، عملوا ايه بقى؟ هنا الرومان بدأوا يهتموا بزراعة القمح. عشان خاطر مصر والمصريين؟ لا، لتزويد روما به. كل ده برضو عشان يبعتوا القمح ده للإمبراطورية الرومانية زي ما قلنا. يبقى لما اجي اقول لك هنا بما تفسر اهتم الرومان بالزراعة او بزراعة القمح، تقولي لتزويد روما. طيب، الصناعة عملوا ايه؟ برضو هنا اهتموا ببعض الصناعات، يعني مثلا كان زي البطالمة اهتموا بصناعة الزيوت، لكن اهتموا بصناعة تانية اكتر وهي صناعة ورق البردي. خلاص، يبقى لما اجي اقول لك هنا من اهم الصناعات التي اهتم بها الرومان في مصر، تقول لي صناعة ورق البردي والزيوت. حاجة تانية هنا التجارة. الرومان هنا برضو اهتموا بالتجارة، وخاصة الاسكندرية. اهتموا هنا بالاسكندرية لغاية ما خلوا مدينة الاسكندرية هي تاني اكبر مركز تجاري في العالم بعد روما. مع عمره ما هيخليك انت المركز الاول وبلده المركز التاني، لا، بلده هو المركز الاول وهي اللي في المقام الاول، وبعد كده يخليك انت في المركز التاني. خلاص، فلما اجي اقول لك هنا دلل على صحة العبارة اهتم الرومان بالتجارة، ايه الدليل اللي يثبت ان الرومان اهتموا بالتجارة؟ تقول لي هنا حيث اهتموا بمدينة الاسكندرية حتى اصبحت ثاني اكبر مركز تجاري في العالم بعد روما. سؤال اكمل، هاجي اقول لك احتلت مدينة الاسكندرية المركز النقط تجاريا في العالم، بتقول المركز الثاني. طيب، هاجي اقول لك اكمل بشكل تاني، اصبحت مدينة الاسكندرية تحتل المركز الثاني تجاريا في العالم بعد نقط. كان مين اللي في المركز الاول؟ روما. طيب، نيجي بقى للحياة الفنية، العمارة والبناء. طيب، اهتموا بالعمران هنا، عملوا ايه؟ عملوا لي هنا حاجة موجودة في الاسكندرية لسه موجودة لغاية النهاردة، هو المسرح الروماني. وعملوا حاجة تانية اسمه معبد رأس السوداء. معبد رأس السوداء والمسرح الروماني. الكلام ده كله كان في اسكندرية. فلما اجي اقول لك هنا دلل على صحة العبارة اهتم الرومان بالعمران، ايه الدليل اللي يثبت ان الرومان اهتموا بالعمارة والبناء؟ عمروا، بنوا ايه؟ تقول لي حيث انشأوا المسرح الروماني ومعبد رأس السوداء. طيب، نيجي بقى للنهاية. دايما بنلاقي في نهاية كل دولة انها بتضعف، تسقط، تنهار. طيب، هنا المصريين برضو رجعوا تاني يعانوا من حكم الرومان. طب تفتكر عملوا ايه؟ من خلال اللي احنا شرحناه عند البطالمة واللي شرحناه عند الفرس، تفتكر هنا بقى المصريين بدأوا يكرهوا حكم الرومان بسبب ايه؟ الرومان عملوا ايه؟ فكر معايا كده. اضطهدوا المصريين؟ ممكن ان هم عملوهم معاملة سيئة. طيب، فرضوا عليهم الضرائب؟ طبعا، اكيد، ما دي برضو الحاجة اللي زعلت المصريين من الرومان واللي زعلتهم من الفرس. الحاجة بقى الجديدة انهم حرموا المصريين من المشاركة في حكم بلادهم، يعني ممنوع عندي اي مصري ان هو يتولى اي منصب يحكم بالبلد. خلاص، فهنا بدأ المصريين يعانوا من الحكم الروماني بسبب فرض الضرائب، حرمان المصريين من المشاركة في حكم بلادهم، اضطهاد المصريين خاصة، وركز على خاصة دي، بعد دخول المسيحية مصر. بعد ما دخلت المسيحية مصر بدأ الرومان ان هم يضطهدوا المصريين. خلاص. طيب، يمكن في الحتة ديت مش ذاكر لك ليه، خلينا اقولها لك كده في كبسولة. المسيحية دخلت مصر عندنا في منتصف القرن الاول الميلادي، على يد واحد كان اسمه مرقس على ما اعتقد. خلاص. الحاجة التانية هنا ان الامبراطورية الرومانية كان عندهم فكرة تقديس الامبراطور
وتقديس الملك. والديانة المسيحية من الديانات اللي هي فيها عبادة الله الواحد. خلاص كده. طيب هما بيعبدوا هنا ربنا، ما بيعبدوش امبراطور، يعني عندهم فكرة التقديس للإله مش للملك مش للبشر. خلاص. فعشان كده اضطهدوا على الرغم ان الرومان مسيحيين برضه، فعشان كده اضطهدوهم بسبب فكرة ان المسيحيين اللي في مصر ما بيقدسوش الامبراطور، يعني الامبراطور زي ما الرومان بيقدسوا الامبراطوريين بتوعهم. خلاص. طيب نيجي بعد كده بقى، اكيد طالما المصريين عانوا من حكم الرومان هيجي لينا مخلص يخلصنا من حكم الرومان. طب ايه هو اللي هيخلصنا من حكم الرومان؟ الفتوحات الاسلامية. هنا بدأ المصريين هم يرحبوا بالفتح الإسلامي لما دخل عندنا سيدنا عمرو بن العاص وفتح مصر. كان أصلا المصريين في التوقيت ده كانوا خلاص كارهين الرومان وكانوا بيقيموا ثورات ضد الرومان. فلما اجي اقول لك هنا ما النتائج المترتبه على السياسه التي عامل بها الرومان في المصريين، ايه اللي حصل لما الرومان عاملوا المصريين معامله سيئه؟ اقول هنا ادى ذلك الى قيام المصريين بالثورات وترحيب المصريين بالفتح العربي الاسلامي. طيب زي ما قلت لك هنا الفتح العربي الاسلامي كان على يد القائد عمرو بن العاص، عشان لو جبت لك في سؤال اكمل التاريخ، مش يعني ما بيجيش اسئله في التاريخ بشكل عام. خلاص احنا انتقلنا او بدات الوزاره انها تعتمد بشكل اكبر على الفهم مش على الحفظ والتلقين، وغير ان انا اسمع على تواريخ يبقى انا كده لسه بعتمد على حفظ وتلقين. خلاص. طيب فبرضه لما اجي اقول لك هنا ايه السبب ترحيب المصريين بالرومان، نفس الفكره برضه في الجزئيه اللي فاتت هنا ليخلصهم من ظلم الرومان، زي ما برضه اللي رحبوا بالاسكندر الاكبر عشان يخلصهم من ظلم الفرس، هنا برضه المصريين رحبوا بالفتح العربي الاسلامي اللي يخلصهم من ظلم الرومان. وبكده نكون انتهينا من درس النهارده.